مع التمرين 4 دائما سلسلة تمارين درس الحركة. الصغير كيقول: تتحرك سيارتان أو على جزء مستقيم من طريق سيار في نفس المنحى، سرعتهما ثابتتان وتساويان في A هي 72، في A كتساوي 72 كيلومتر في الساعة، و في B تساوي 108 كيلومتر في الساعة. إذا السؤال الأول ولا في اللحظة T كتساوي صفر توجد السيارة B خلف السيارة A على بعد 300 متر. لأن عندنا جوج السيارات، إذا نفترض هذه هي السيارة A، هذه السيارة A، هذه السيارة B. إذا هنا هذه النقطة O نعتبروها هي الأصل ديال المعلم OX. إذا هذه المسافة هذه ما بين السيارتين هنا هي اللي قريبة 300 متر، ورمزو لها يمكن بحرف ما عطاوش شي رمز. إذا نختار الموضع O للسيارة A في اللحظة T كتساوي صفر، الأصل ديال A فاصل. إذا هنا في هذه النقطة هذه، هذه النقطة O هي أصل المعلم. إذا هنا نقول إي، وأيضا هذه النقطة هذه هي T كتساوي صفر. إذا نقدر نختار الموضع O للسيارة A في اللحظة T كتساوي صفر أصلا للصواريخ والأصل للأفاصيل. أولا عبر عن قيمة كل من في A و في B في النظام العالمي للوحدات. إذا النظام العالمي للوحدات ديال الوحدة العالمية السرعة هي المتر على الثانية. هنا عطاونا في A و في B عطاوهم لنا باش عطاوهم لنا بالكيلومتر في الساعة. إذا باش نحولو من الكيلومتر في الساعة للمتر في الثانية، على الأقل عطيت هاد الدرس ماشي مشكل نذكر بها. إذا أولا تحديد قيمة في A و في B في النظام العالمي للوحدات. إذا عندنا نذكر هنا بالنسبة للكيلومتر في الساعة دابا تدوز للمتر في الثانية. إذا كنت غادي تحول من الكيلومتر في الساعة للمتر في الثانية كتقسم على 3.6، وإلا بغيتي تحول من المتر في الثانية للكيلومتر في الساعة كدير العكس، كضرب 3.6. الآن حنا عندنا من الكيلومتر في الساعة للمتر في الثانية، شنو خصنا نديرو؟ نقسمو على 3.6. إذا في A كتساوي لنا 72 مقسوم على 3.6 غتساوي لنا هي 20 متر سكوند موان. أيضا في B غتساوي لنا 108 مقسوم على 3.6 تجينا هي 30 متر سكوند موان. إذا العملية بسيطة. السؤال الثاني الآن: اكتب المعادلة الزمنية لكل من السيارتين. إذا حنا لحد الآن في هذه السنة هذه كنعرفو نكتبو المعادلة الزمنية ديال الحركة المستقيمة المنتظمة. إذا هنا أولا خصنا نتأكدو واش هذه الحركة هي حركة مستقيمة منتظمة ديال هاد السيارتين. إذا عطاوني في المعطيات تتحرك سيارتان A و B على جزء مستقيم، إذا حركة مستقيمية في نفس المنحى، سرعتهما ثابتتان. إذا المسار مستقيمي والسرعة ثابتة، إذا الحركة تكون مستقيمية منتظمة. نكتبو لنا السؤال الثاني: تحديد المعادلتين الزمنيتين لحركة السيارتين. قلنا أولا حنا المعادلة الزمنية كنعرفو نكتبوها هاد السنة هادي هي المعادلة الزمنية للحركة المستقيمية المنتظمة. نبينو بعدا بأن هاد الحركة ديال هاد السيارتين مستقيمية منتظمة. نكتب هنا بما أن حركة السيارتين مستقيمية منتظمة فإن المعادلة الزمنية للحركة ستكتب كالتالي. اكتشفنا بالضبط الشكل العام هو إكس دو تي، إكس دو تي تتساوي لنا في إكس في تي زائد إكس صفر.
قلنا هاد إكس صفر هو الأصل عند هو الأصول ديال النقطة اللي الأصول ديال الموضع المتحرك عند اللحظة تي كتساوي لنا صفر، بينما في إكس هو الإسقاط بمتجهات السرعة على المحور. إذا هنا بما أن السيارتان نبداو بالنسبة لعند أ، نشوفو المعادلة الزمنية لحركة أ. إذا هنا في إكس كتساوي في، علاش؟ لأن السيارة كتحرك في المنحى ديال المحور أو إكس، هادشي شرحتو في الدرس. إذا بما أن السيارة كتحرك في المنحى ديال المحور أو إكس، الإسقاط ديال في على المحور أو إكس كيكون هو المنظم. إذا في إكس غتكون كتساوي لنا في أ ديال السيارة، مادام كنهضر على السيارة أ، في إكس غتساوي لنا قيمة سرعة السيارة أ. إذا ملي توصلنا لهاد السؤال السابق هي 20 متر سكوند موان زان. حددنا الآن في إكس، بقى لنا إكس زيرو. إذا عندنا اللحظة تي كتساوي صفر، ركز على المتسابق هادي، لأن اللحظة تي كتساوي صفر هي اللحظة فاش كانت السيارة في موضع أو، وهذا الموضع هذا فين كان السيارة الإحداث ديالو شحال هو صفر. إسقاط الإحداثية ديال هذا الموضع هذا في اللحظة تي كتساوي صفر هي اللحظة فاش كانت السيارة في أو. إذا إلا مشيت بحثت على الإحداثيات ديال النقطة، هاد النقطة أو غنلقاو هي صفر لأن هي أصل المعلم. يعني إكس صفر كتساوي لنا إكس ديال النقطة أو كتساوي لنا صفر. إلا عوضنا هادشي في المعادلة الزمنية شنو غادي تصبح؟ إذا نعوضو الآن في المعادلة الزمنية غنلقاو بأن إكس دو تي كتساوي لنا 20 فوا تي زائد صفر، كتساوي لنا 20 فوا تي. هاد الصفر بلا داعي نكتبو. هذه هي المعادلة الزمنية ديال أ، درنا هنا إكس أ. الآن غادي نشوفو بالنسبة لعند بي. بالنسبة لبي، بالنسبة لبي عندنا نفس الطريقة إكس بي دو تي كتساوي لنا في زيرو في إكس تي زائد إكس صفر. إذا إكس صفر ولا في إكس، حتى هنا السيارة كتحرك في المنحى ديال المحور أو إكس، السيارة بي حتى هي كتحرك في منحى المحور أو إكس. إذا في إكس غتكون هي قيمة السرعة ديالها، إذا هي في بي هي 30 متر سكوند موان زان، إذا هذه هي في إكس. و إكس زيرو هو الإحداثي ديال السيارة في اللحظة تي كتساوي صفر، لأن هاد السيارة في اللحظة تي كتساوي صفر كانت كتواجد مور السيارة أ 300 متر. إذا هنا في المعلم هذا هو أصل المعلم، السيارة كاينة هنا، خصني نبحث على الإحداثي ديال هذا هو إكس زيرو، خصني نبحث على الإحداثي ديال هذا الموضع هذا. إذا الإحداثي ديال الموضع هذا أولا راه كيبان بأنه سالب، لأن جا مور في الجهة السالبة، هذا أصل المعلم هو هذا. إذا اللي هنا الإحداثيات اللي هنا موجبة والإحداثيات اللي هنا سالبة. إذا جات من الحاس السالبة غتكون ناقص، وشحال بعيد على الأصل المعلم 300 متر، إذا ناقص 300 متر. إذا عوضنا هادشي هنا غنلقاو بأن إكس دو بي، إكس بي دو تي غتساوي لنا في إكس هي 30 تي ناقص 300. إذا هكا حددنا المعادلات الزمنية للحركة ديال أ وديال بي. الآن قالك حدد تاريخ لحظة التحاق السيارة بي بالسيارة أ وموضع الالتحاق. إذا حددو تاريخ الالتحاق، إذا حنا الآن وصلنا للمعادلات الزمنية. المعادلات الزمنية عندها هي اللي كتربط الموضع باللحظة اللي كان المتحرك تما. إذا اللي خصنا نفهمو في اللحظة غادي تلتحق السيارة بي بالسيارة أ، هذا كيعني بأنهم غيتوليو كيتواجدو في نفس المكان، يعني غيكون عندهم نفس الإحداثيات، يعني إكس ديال أ غتكون كتساوي إكس ديال بي. هذه هي نقطة الانطلاق. إذا تحديد تاريخ التحاق أ، التحاق السيارة بي ب أ. إذا عند التحاق السيارة بي بالسيارة أ، فإن إكس أ غتكون كتساوي إكس بي. إذا مسحلها نعوض الآن إكس أ بالتعبير ديالها و إكس بي بالتعبير ديالها، ونحاول نستخرج تي. إذا عندي إكس أ هي هذه
إذا 20 تي تكون كتساوي لنا 30 تي ناقص 300. إذا هذه ديال لهنا ولا هذه نجيبها هنا بحال بحال. إذا 20 تي ناقص 30 تي كتساوي لنا ناقص 300. إذا ناقص 10 تي كتساوي لنا ناقص 300. إذا التي غيساوي لنا 30 سكوند. إذا في اللحظة تي كتساوي 30 سكوند غتلتحق من بعد. إذا في اللحظة تي كتساوي صفر كتفرقوا المسافة 300 متر. من بعد 30 ثانية غتكون السيارة ب لحقات بالسيارة أ. الآن موضع الالتحاق. إذا هنا شفنا بأن المعادلة الزمنية هي كتربط المكان بالتاريخ، المكان فين كاين المتحرك والتاريخ فاش كان فيه. إذا حنا الآن عرفنا التاريخ فاش غادي يتلاقاو، قالوا لي فين غادي يتلاقاو. إذا هنا ناخذ المعادلة الزمنية ديال واحد فيهم ونعوض فيه هذه القيمة ديال تي. مثلا ناخذ المعادلة ديال إكس أ. شنو عندنا إكس أ دو تي كتساوي لنا 20 تي. إذا عند تي كتساوي 30 سكوند يكون المتحرك في الموضع ديال الأفصول إكس أ دو تي كتساوي 30 كتساوي لنا 20 وكنعوض هذا التاريخ 30. هذه جينا هي 600 متر. 600 متر. إذا البلاصة ديال الأفصول ديالها 600 متر هذاك هو موضع الالتحاق. إذا تلقى السيارة ب تلحق السيارة في البلاصة 600 متر. إذا من هذه النقطة غادي نعبرو 600 متر غادي نلقاو تما تلاقاو السيارات ولا تما لحقات السيارة ب بالسيارة أ. طبعا الآن قالك في أي لحظة تساوي المسافة بين السيارتين 300 متر من جديد. يعني السيارة ب غتلحق بالسيارة أ وتجاوزها وتولي المسافة بيناتهم 300 متر من جديد. إذا هناك دائما كنلعبو على الإحداثيات. إذا البلاصة فين تكون ولا إكس ديال البلاصة فين غادي تكون السيارة ب إلا و إكس فين غادي يكون السيارة أ خص تكون المسافة بيناتهم 300 متر. إذا هنا إذا طبقت هذه الخاصية هذه إذا تحديد 4 تحديد اللحظة التي تصبح المسافة الفاصلة بين السيارتين هي 300 متر. إذا هذا كيعني بأن إكس بي قد تكون غادي تسبق إكس أ. إذا السيارة بي غتسبق السيارة أ. إذا ناخذ الأفصول ديال النقطة فين كاينة بي ونقسمو الأفصول ديال النقطة فين كاينة أ غتكون المسافة بيناتهم هي 300 متر. إذا إكس بي شفناها إكس بي لقيناها هي 30 تي ناقص 30 تي ناقص 300. ها هي هنا 30 تي ناقص 300 و إكس أ شفنا بأنها هي 20 تي. هادشي كيساوي لنا 300. إذا الآن 30 تي ناقص 300 ناقص 20 تي كيساوي لنا 300. إذا هادي دوز لهيه. إذا 30 تي ناقص 20 تي إذا هي 10 تي كتساوي لنا ناقص 600. إذا التي غتكون هي ماشي ناقص. إذا هنا 300 ندوز هادي كتولي 600. إذا التي غتساوي لنا 600 على 10. إذا التي كتساوي لنا 60 سكوند. من بعد 60 ثانية على الحركة غتكون السيارة بي تجاوزات السيارة أ وأصبحت المسافة بيناتهم هي 300 متر.